مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة عالمك سيدتي من فقرة موائد وفوائد. الفيديو ديالنا لهذا اليوم غادي نقدم لكم تشكيلة من التورتات المالحين وكذلك الحلوين بحشوات بسيطة متوفرة لدينا وتحضير في وقت وجيز. تابعوا معايا المقادير. اذا مشاهدينا الاعزاء، بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو في البدايه لي كيش ديالنا على هذا الشكل هذا. بالنسبه للحشوه غادي نحتاجو من هادو الكبار. بالنسبه للحلوين غادي نهضروا عليهم من بعد. كاين السيدات اللي كيبغيو يوجدوهم في المنزل ديالهم، ان شاء الله غادي نخصص لهم حلقه اللي غادي نوريكم فيها كيفاش تصاوبوا عجين الكيش بطريقه سهله ومبسطه، ما فيش العمل ما فيش الخدمه. يمكن لكم تلقاوهم او تقتنيوهم من محلات تجاريه راه متوفرين باحجام مختلفه. اذا اول حاجه عجين الكيش ديالنا، ثم غادي نحتاجو الدجاج ديالنا، صدر الدجاج مع بصيله شلضناها وزوزناها في الزيت وشويه ديال البزار حتى صبح اللون ديالها ذهبي. درنا معها الزيتون الابيض للتزيين اذا كان متوفر، ثم شحرناهم مزيان، ضفنا لهم شويه ديال الحامض باش كيحيد داك الزفوره ديال الدجاج، ضفنا لهم شويه البزار، ثومه بطبيعه الحال يا بودغ يا ثومه يعني كنحكوها اللي متوفر عندكم، ثم كنخليهم حتى يتشحروا مزيان حتى كيصبحوا على هذا الشكل هذا، وكنضيفوا لهم المعدنوس في الاخير. غادي نحتاجوا الفلفل الاحمر الاخضر والاصفر، غادي نحتاجوا الفطر او شامبينيون معلب، غادي نحتاجوا الفرماج ديالنا الجبن المحكوك او المبشور موتزاريلا، غادي نحتاجوا للتزيين الزيتون زيتون اسود، ثم غادي نحتاجوا الزعتر ديالنا الزعتر، غادي نحتاجوا القشده الطريه كيف ما كتلاحظوا معايا القشده الطريه. يمكن الا ما كانش عندكم القشده الطريه يمكن لكم تكتفيوا بالحليب. ثم غادي نحتاجوا للتزيين المعدنوس، اما هكا مقطع مبشور او بالنسبه للوريقات اللي متوفر عندكم، ثم غنحتاجوا لبيضه. نمروا الان طريقه التحضير. غادي نوضع الاناء ديالي على هذا الشكل هذا، غادي نضيفوا الدجاج ديالنا مع البصل اللي شحرناه، قطع الزيتون مفروم على هذا الشكل هذا، ثم غادي نضيفوا له الفلافل ديالنا الفلفل الاخضر الاصفر الاحمر كما كتلاحظوا معايا، ثم غادي نضيفوا الفطر، وغادي نضيفوا الزعتر ديالنا. غادي نقوموا بالحك ديالو بيدي على الطريقه هذه. الاشاره عندنا صدر الدجاج فيه الملح، فيه سكنجبير، فيه زيت الزيتون، قلنا والثوم وابزار. غادي نحركو جيدا غادي ناخدو الكيش ديالنا كنعمروهم بالحشوه، كنعمروهمش بزاف، كنخليو المكان القشده مع البيض مخفوقين اللي غادي نخفقوهم. غادي نستمر على هذه الطريقه هذه. اذا مشاهدينا الاعزاء، بعد ما عمرنا الحشوه ديالنا في الكيش ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا، غادي نمروا الان باش نخلطوا لاصوص اللي غادي نسقيو بها الكيش ديالنا من الفوق. غادي نحتاجو في البدايه في نفس الاناء غادي نحتاجو القشده الطريه، قلت الا ما توفرتش القشده الطريه نستعملوا الحليب. كنضيفوا البيضه ديالنا، ثم كنضيفوا قليل من الجبن المبشور، الاخر غادي نحتفظوا به باش نزينوا به من الفوق، ثم غنضيفوا لهم قبصه ملح، وغادي نحتاجوا قبصه ابزار.
غادي ناخذ طراب يدوي وغادي نحركو جيدا حتى يتمازج لينا الخليط على هذا الشكل هذا. اذا بعد ما خلطنا غادي ناخذ لي كيش ديالنا، ناخذ اناء كيف ما كتلاحظوا معايا. اذا مشاهدينا الاعزاء، بالنسبه للشكل الثاني غادي نحتاجو عجين لكيش، يعني هادو صوار بهذه الطريقه هذه. اختاريت انا هذا الشكل هذا صغير على هذا الشكل هذا. غادي نحتاجو العماره ديالنا او الحشوه، غادي نحتاجو علبه الطون، يمكن لكم تعوضوا الطون بالكروفيت، يعني بالنسبه للحشوه كتبقى على حسب الاختيار ديالكم. كنحتاجو كورنيشون او الخيار المخلل، بدل الخيار المخلل والزيتون والزيتون يمكن لكم تستعملوا الذره المايس معلب، كيتماشى مزيان مع الطون ديالنا. ثم كنحتاجوا الجرجير، اوراق الجرجير، انا استعملت اوراق الجرجير متوفر في الاسواق والمحلات التجاريه. الا ما كانش عندكم غادي تستعملوا اوراق السبانخ. ثم غادي نحتاجوا القشده الطريه ديالنا، وغادي نحتاجوا الجبن المبشور الابيض. الان غنمروا لطريقه التحضير. غناخذوا اناء غادي نوضعوا فيه الطون ديالنا، غادي نحتاجوا اوراق الجرجير، او الا ما كانوش اوراق الجرجير ناخذوا اوراق السبانخ كما قلت لكم. غادي نضيفوا خيار المخلل، غادي نضيفوا الزيتون، يمكن الا كان عندكم الاسود تستعملوا الاسود او الابيض على حسب الرغبه، على حسب الذوق ديال كل واحد. غادي نضيفوا ملعقه من القشده الطريه، بالجبن المبشور على هذا الشكل هذا، وكندخلوهم القليل الى الفرن واحد 10 ديال الدقائق 5 ديال الدقائق، بين ما فقط الجبن ديالنا كيسخن. الحشوه بارده ديجا، الجبن ديالنا غادي يسخن، غادي نخرجوهم يعني واحد 5 ديال الدقائق، ثم نرجع معكم ان شاء الله. اذا مشاهدينا الاعزاء، الان غادي نمروا لتقديم لكيش الحشوه حلوه. غادي نحتاجوا المقادير بطبيعه الحال لكيش ديالنا صوار كما قلت لكم. غادي نحتاجوا الجبن ديالنا، غادي نحتاجوا التمر، وغادي نحتاجوا الزبيب او العنب المجفف، وغادي نحتاجوا الاكاجو على حسب المكسرات اللي عندكم. عندنا الطريقه الاولى غادي نقدمهم لكم بالفواكه الجافه، والطريقه الثانيه غيكونوا بالفواكه الطريه. قلنا الاكاجو، وغادي نحتاجوا الكركاع ديالنا. يمكن الا ما كانش الاكاجو ديروا اللوز على حسب شنو متوفر عندكم في لي فروي سيك في الدار. اذا الان غادي ناخذ واحد اناء او زلافه، غادي نوضع فيها الجبن ديالنا على هذا الشكل، غادي نضيف له الزبيب او العنب المجفف،
غادي نخلطوهم مع بعضهم حتى يندمجوا. اذا غادي نبدا ناخذ الكيش ديالنا، غادي نوضعوا الجبن هكذا كما كتلاحظوا معايا. اذا بعد ما وضعت الحشوه ديالي في الكيش غادي نمروا الان لطريقه التزيين. غادي ناخذوا التمر ديالنا قسمناه على جوج بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للحشوه الشكل الثاني غادي نوضعوا له جوز الهند او الكركاع ديالنا، غنثبتوها فوق من هكا على هذا الشكل هذا. ثم غناخذوا الاكاجو ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا. اذا الان مشاهدينا الكرام غادي نقوم بتقديم لكيش بالفواكه الطريه او الطازجه. اذا غادي نحتاجوا الكيش ديالنا ميني كيش، وغادي نحتاجوا الموز، الفريز، الاجاص، الجبن. بالنسبه للجبن يمكن لينا نخلطوه مع الزنجلان، انا اختاريت الزنجلان. الان غادي نمروا لطريقه التحضير. غادي ناخذ الزلافه ديالي اللي خلطت فيها حشوه اولى، يعني الجبن الاول، يعني بقات لي على طريق الجبن. غادي نوضع فيها الجبن، غادي نضيف للجبن ديالي الزنجلان. كلكم ديروا الحبه السوداء، كل واحد اشنو كيحب. غادي نخلط الجبن ديالي مزيان، غنمزجو مزيان. غادي ناخذ الان الميني كيش ديالي، كنوضع فيهم حشوه ديالي على هذا الشكل هذا. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا الحشوه ديالتي بعد ما وضعتها على هذا الشكل هذا، غادي نمر الان طريقه التزيين. الشكل الاول غادي نوضع فيه الفريز ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا. الشكل الثاني غادي نحتاج فيه الموز، كيف ما كتلاحظوا. ثم الشكل الثالث غادي نحتاجو فيه الاجاص، اذا على هذا الشكل هذا ساهلين وكيجيونا. مشاهدينا الاعزاء، كيف ما كتشوفوا الشكل الاطباق ديالنا كيجي على هذا الشكل، كنقدموه للضيوف ديالنا واحبابنا. اطباق شهيه بسيطه ومنظر رائع جدا، غير من مواد متوفره عندنا في المطبخ ديالنا. اذا الى عجبكم الاقتراح ديالنا ديروا اعجاب الفيديو وبارطاجيوه مع احبابكم واصدقائكم، وانتظروا الجديد ان شاء الله. بالصحه والراحه.